انا سالت الناس ايه اكتر موقف محرج حصل لكم، ودي كانت اجابتهم الجزء الثالث. فاطمه بتقول وقعت في المجاري قدام الناس وكنت خايفه الكراش يشوفني، بس الحمد لله شافني الكراش وامه وابوه وعيلته كلها. ايه الكراش ده يا محسن؟ ريمو بتقول كنت عامله تحليل بول في علبه، ولما كنت بديه للدكتوره اتكب على ايديها وهدومها. المشكله يا محسن ان البول بيكون سخن، فتخيل تتعالج من لسعه بول. يوسف بيقول كنت برن على واحد صاحبي واول ما رد فضلت اشتم فيه وطلعت امه في الاخر. دي هتطلع. ادم بيقول كنت في لجنه الامتحان وخلصت قبل صاحبي، فحطيت له ورقه البرشام في الاله الحاسبه ووقعت مني، المستر شافها. ايه ورقه البرشام دي يا محسن؟ هو صاحبه كان مريض؟ علي بيقول ابويا قال لي وانا صغير هات كاكا الفاكهه، فما كنتش عارف ان في فاكهه كده، رحت عملت واديتها له في طبق قدام صحابه. خالد بيقول كنت في المدرسه وبقول لماما اني مش بضرب حد، وفي يوم جت تسال عليا لقيتني ضارب 3 عيال والمستر بيضربني. كان زمانك خلصت على العيال وداخل تضرب المستر ذات نفسه. ما تنساش تغير صوتك زي كده من الابلكيشن اللي في اول كومنت. مواقف ملهاش لازمه.